Problème انه اضطرينا نخرجوا من دارنا شغل على جال لعبه تاع كوارط، لانه الام تاعي كانت اميه. سما هنا وليت نشوف بلي même si la situation ما تسمحش باش تكمل تقرا، بصح قلت لا لا، لازم نقرا باش انا ما نوقعش في هذا الخطا اللي وقعت فيه ماما. Plus حنا كنا كرايين، كانت بزاف واعره. قد ما نقول لك واعره، قد ما شغل ما تقدرش توصفها، بصح في وعارتها كانت حلاوتها. شغل même si مشي القريب، بصح دائما كنا فرحانين، دائما كنا bien، دائما كنا مبسوطين. شغل ما كانش زعما تحس بهذاك النقص. صح تحس بالفراغ تاع الوالد اكيد، شغل تتعب et tout، اي حاجة ديرها شغل، surtout الطفله. الطفلة بالك ماشي كيما الراجل، parce que المراة toujours تقول تكون attachée لباباها اكثر من يماها. تخدمي، même si تخرجي. مثلا انا فترة المراهقة تاعي انا ما عشتهاش كما اغلبية الجزائريات. شغل كان concentration تاعي c'est قرايه وخدمه، قرايه وخدمه، هذا ما كان، ما نشوف حتى حاجة واحدة اخرى من مورايا. Donc البداية كانت شغل لهنا، c'est انه نخمم، mais في هذاك الوقت نخمم donc انا مثلا الا حنتبع نخدم غير هاد الاعمال كما نقولوا dépannage تاعنا، ماشي يلحقوك الاهداف واحلامك. Donc لازم تكون عندك خطه خطه تمشي عمل. عليها، استراتيجيه. هادشي اللي كان حبيته انا، mais باش نلحق وين حابة يلق لازم تجيب moyenne مليحه، تبدا تدخل université، ومن بعد تولي تحوس على poste، ومن بعد من هذاك ال poste au moins دير budget باش تقدر تروح دير projet تاعك. تسمى من الاول كنت على بالي بلي انا impossible نقدر نريح salarié ولا نريح في شركه. كانت الخطة انه نكمل نقرا، ندخل في بلاصة اللي نقدر ندير بها budget، نلم بها budget، نجيبو ويلا. قبل ما نحكيو على خطة العمل واستراتيجية إنتاجها، كل شاب عنده قصته، عنده نجاحه أكيد. نشوفوا أنه الوالدين الآن يعني الشيء اللي تحرموا منه يعني يعوضوه في اولادهم. Oui. يقول لك انا ما قريتش بصح وليدي هاك اقرا. وليدي يقول لي انا ما تمتعش بهذه الحاجة بصح هاك تمتع. يعني شوفوا هنا تضحية الوالدين. احنا حابين نحكيو على هذا الجانب لانه هو الجانب الاخر اللي دائما في كل قصة نجاح راهو يلعب دوره اساسي في النقطة. اكيد بين هذيك المرحلة تاع كنتي شابه صغيرة تقراي في الثانوية ومنا وكنتي في كنف العائله، والان وليتي امراة، كما نقولوا عندك مسؤولياتك، عندك حضورك، وليتي انت هي كما نقولوا تقلبت دوك. قلبت. Oui. حكي لنا على هذيك التحول، نقطة التحول. التحول دوك، هذه نقطة التحول ولات شغل ماما هي بنتي. دوك حاليا تقلبت. بلا مزيتك. Oui bien sûr، انا دوكا كيما عندي طفله، عندي بنتي، بصح انا عندي زوج، نقول لهم عندي يما وبنتي. دوكا انا واش يما كامل تحرمت ولا واش كان لازم تعيش في عمرها، وليت انا نديرو لها دوكا. صدقيني على بالي بلي الوالدين ولا الامهات الجزائريات والله ما يطلبوا والو من بلادهم. Oui، انا شوف ولادهم. كل ما نهديها حاجة تقول لي non يا سيدي، ما تخيلك.